ده ان اللي هي العطشان. لحمة وتم يمسطة ياه. اوه ساك لحمة بيا مجنة لحمة رطة مين عايش شبا مرولي جيجه تهي هو يتم مش نتشال طول ما تبال اوي انا اشتلاب او ده كمين تكا ابي لحمة رطة ابي ma olen kohe kohal. Tulge ruttu, mul on valus. Ma ootan ja ilvast. 3, 2, 1, tõmba. Aitäh. Hakkame sööma. Iga algus on raske.